مرحبا بكم مع تاني فقرة بالنسبة للأولى باك ديال لي كونتيفيكاتور. الكونتيفيكاتور خاصة هنايا واحد ان كونتيفيكاتور. شنو كنقصدو بهاد لي كونتيفيكاتور؟ كاينين جوج ديال الانواع بالنسبة لسيونس اكس، وبالنسبة لسيونس وات راه كاين واحد النوع ثالث. المهم هذاك اصلا داك النوع الثالث داخل نيت هنا في النوع الثاني، يعني كاين جوج ديال الانواع اساسيه. كاين النوع الاول كيتسمى لو كونتيفيكاتور انيفرسيل، ماشي ضروري تعقلوا على هاد السميه، ضروري اللي مهم هو تعقلوا على هذا الرمز، هو هذا الرمز ديالو وتتقرا كيلكو سوا ولا بوغ تو، اما كتقرا كيلكو سوا ولا بوغ تو. يعني الى جينا نترجموها للعربيه يعني كيفما كان، بوغ تو كيلكو سوا يعني كيف ما كان. والنوع الثاني اللي هو كونتيفيكاتور اكزيستونسيال، يعني ماشي ضروري تعقلوا على هاد السميه، اللي مهم هو تعرفوا الرمز ديالها، هو هذا بحال قلتي مقلوبه وكيتقرا إليكزيست يعني يوجد بالعربيه. إليكزيست اكزومبل امثله، مثلا هادي شنو غتقرا كيلكو سوا x appartient à r, x au carré supérieur ou égal à 0. Voilà. كنلاحظوا بلي هاد العبارة هادي سيت بروبوزيسيون اي فري، العبارة هادي صحيحة. كيف ما كان اكس، كيف ما كان اي عنصر شديتيه كينتمي ل r، يعني كيف ما كان اكس كينتمي ل r فإن أس 2 ديالو راه كتكون أكبر من أو تساوي صفر. فوالا. المثال الثاني existe، l'existence existe x y appartient à r، يوجد x و y كينتميو ل r بحيث x plus y égal à 1. نعم existe يعني خصك باش تكون العبارة صحيحة خصك تعطي مثلا واحد المثال. existe يعني existe يكفي يكون واحد اللي صحيح باش تكون هاد العبارة صحيحة، ولكن كيلكو سوا خص كيف ما كان اكس خص تكون ديما العبارة صحيحة. existe يكفي يكون عنصر واحد، مثال واحد. إلا عطيتي مثال واحد صحيح يعني راه العبارة صحيحة. مثلا بوغ مثلا بوغ اكس إيكال 1 اي إيكغيك إيكال 0. مثلا إلا عوضنا اكس بواحد و إيكغيك بصفر شنو تعطينا واحد زائد صفر، نعوضو اكس بواحد إيكغيك بصفر راه تتساوي واحد، يعني صحيحة. هادي تعطيك واحد وهادي كتساوي واحد، يعني العبارة صحيحة. بوغ اكس إيكال 1 إيكغيك إيكال 0. فوالا. اكزيستونس كيكفي تعطي غير مثال واحد، ولكن الا كانت كيلكو سوا خص تكون ديما صحيحه. نشوفوا دابا اكزرسيس قال لك دوني لا فالور دو فيريتي دي بروبوزيسيون سويفون. ملي يقول لك دوني لا فالور دو فيريتي يعني اما كتقول فغي ولا فو، ولكن راه ما كافيش تقول فغي ولا فو. الا كانت فو خص تقول علاش. فغي ماشي مشكل. فوالا. قال لك مثلا racine de 2 appartient à qui. واش racine de 2 appartient à qui؟ هادشي راه شفتوه في ترون كومان. racine de 2 n'appartient pas à qui يعني سي فو. علاش؟ car racine de 2 n'appartient pas à qui، ما كينتميش لكي، هو كينتمي ل r. racine de 2 appartient à r n'appartient pas à qui. Voilà. Deuxième exemple, 321 est un nombre premier. يعني شنو هما لي نومبر بروميي حتى هما شفتهم في لي ترون كومان، هما اللي تيتقسموا فقط على نفسه على واحد. فوالا. هاد لو نومبر هذا ce n'est pas un nombre premier. علاش؟ car عطاوني شي عدد ديفيز 321. حنا كنلاحظوا جوج ما كتقسمش. 2 ne divise pas 321. 3 باش يكون 3 كيقسمها شنو خص يكون؟ المجموع ديال الارقام ديالو من مضاعفات 3. الا درنا 3 زائد 2 زائد 1 غتعطينا 6 من مضاعفات 3. دونك 321 est divisible، اما كنقولوا 3 divise
321 ولا تنقولو 321 est divisible par 3. هادشي شفتوه في tronc commun. Divisible par 3. Voilà. La troisième question. P est égal 3,14. واش P كتساوي 3.14؟ فو، مكتساويهاش. بعض منكم راه في الاعدادي كنتو كديروا ولا في الفيزيك كديروا بي، هذه راه غير قيمه تقريبيه. بي ما كتساويش 3.14، هذه غير قيمه تقريبيه. كار بي كتساويش 3.14، هي تساوي 3.14 15 الى اخره. ممكن بالكالكيلاتريس تاكدوا، دير بي في كالكيلاتريس ودير تساوي وغادي تعطيك. Quatrième question. Quel que soit x appartient à R, racine de x au carré égale à x. واش كيف ما كان x appartient à R, racine de x au carré كيساوي x. انا شحال من واحد فيكم راه غادي يغلط ويقول لك فغي، لا راه ماشي فغي، هي راه فو. علاش فو؟ كار علاش pour x. إلا كان x négatif ولا appartient à R moins، يعني نيجاتيف، اشنو هنا؟ شنو تيكون عندنا؟ راسين ديال اكس كاري شحال كتساوي؟ شفتوها العام اللي فات. راسين دو اكس كاري اصلا هو تيساوي لا فالور ابسولي دو اكس، ولا فالور ابسولي دو اكس شنو كتساوي؟ كتساوي اكس الا كان اكس بوزيتيف، كتساوي موان اكس الا كان اكس نيجاتيف. في هذه الحاله هذه اكس نيجاتيف، يعني كتساوي لنا ناقص اكس، ما غتساويش لينا اكس، يعني جذر دي اكس راسين دو اكس كاري ايكال موان اكس اي با اكس. كتساوي اكس فقط الا كان اكس موجب. عقلوا مزيان، هذه راه هي فقط الا كان اكس موجب. هنا قال كيلكو سوا يعني باش تكون صحيحه خص تكون ديما صحيحه، ماشي تكون صحيحه في واحد الحاله وغلط في واحد الحاله اخرى. Cinquième question. Quel que soit n appartient à n, l'ensemble n هي l'ensemble des entiers naturels، يعني مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية. واش إنو كاري supérieur strictement à zéro؟ هاد strictement هي فاش كاين المشكل. علاش؟ يعني هادي واش صحيحة ولا غلط؟ فو. علاش فو؟ يعني الأغلبية غايقول لك فغي، إنو الاستثناء راه موجبة. لا، ولكن راه كاينة strictement يعني شنو؟ إلا عطيتي واحد المثال فيه خطأ، يعني العبارة كلها غادي تكون خطأ. شنو هو المثال اللي غادي تكون فيه هاد العبارة خطأ؟ pour n égale à 0. علاش؟ حيت الزيرو حتى هو راه appartient à n. pour n égale à 0 on a واش 0 au carré، واش 0 au carré اللي هو 0 واش supérieur strictement à 0؟ لا، هادي ما صحيحاش، فو. هادي ما صحيحه. الصفر ماشي اكبر قطعا من صفر، خص تكون او تساوي. كون كانت او تساوي غادي تكون صحيحه، ولكن قطعا ستريكتومون لا. سيزيام كيستيون. existe x appartient à r plus. شنو كتعني هاد r plus؟ هاد r plus يعني موجب. واش كاين x عدد حقيقي موجب بوزيتيف؟ r plus يعني بوزيتيف، بحيث x كاري ايكال 2. وي كاين فغي، هادي صحيحه. علاش؟ كار شنو هو هاد العدد الموجب لأس 2 ديالو كيعطينا 2 هو غاسين دو 2 او كاري راه ايكال 2. يعني بالنسبه لغاسين دو 2 ايت ان نومبر بوزيتيف، هو عدد موجب والأس 2 ديالو كيعطينا 2. ساتيام كيستيون. existe x appartient à r x carré plus x plus 1 égale à 0. هادي existe يعني واش كاين واحد الاكس اللي كيحقق لنا هاد المعادله هادي. يعني الطريقه الوحيده باش نتاكدوا هو غادي نحسبوا دلتا. شنو كيساوي دلتا؟ هو بي او كاري موان 4 ا سي. شنو هي بي او كاري في هاد الحاله؟ هي 1 أس 2
ناقص 4 في 1 في 1. أسي هو 4. شحال تعطينا؟ تعطينا 1 ناقص 4 اللي هي ناقص 3. ناقص 3 شنو نلاحظو؟ دونك دلتا صغر من الصفر. ملي كيكون دلتا صغر من الصفر اشنو كنقول على المعادلة؟ alors l'équation n'admet pas de solution. S égale l'ensemble vide. هاد المعادلة ما عندهاش حل. S égale l'ensemble vide يعني فو لا فغي فو. المعادلة ما عندهاش الحل. ما كاين حتى شي اكس اللي كيحقق لينا هاد المعادلة. يعني المعادلة ما عندهاش حل، يعني العبارة خاطئة. فوالا نشوفو هاد 98. 8 قالك عندنا جوج هنايا، عندنا اكس و ايكغيك. واش كاين كسوا اكس ابارتيان ا اغ كيف ما كان اكس ابارتيان ا اغ كاين واحد ايكغيك بحيث اكس صغر من ايكغيك. فوالا هنايا كيف ما كان اكس يعني غنطبقو هي الاولى كيف ما كان اكس. واش كاين ايكغيك؟ واش كاين ايكغيك اللي يكون ديما كبر من اكس. هاد ايكغيك هذا كيكون او فونكسيون دو اكس يعني متعلق باكس، يعني ما كنختارو حتى كنختارو اكس، يعني غيكون بدلالة اكس. وي فغي. علاش فغي؟ كار بوغ الا شدينا إكريك هو إكس بلس أن إكس زائد 1. إلا شدينا إكريك هو إكس بلس 1 راه ديما ينعوضنا هنا ديما إكس راه ديما صغر من إكس زائد 1. ديما إكس صغر من إكس زائد 1 يعني هاد العلاقة ديما صحيحة. ديما صحيحة يعني العبارة عندنا صحيحة. فوالا دابا نشوفو إلا قلبناهم. هنايا إلا قلبناهم يعني خصنا نشوفو هو الاول إيكغيك إكزيست إيكغيك أبارتيان ا إغ كيف ما كان إكس صغر من إيكغيك. واش كاين واحد العدد إيكغيك، واحد العدد اللي ديما هو غيكون كبر من إكس كيف ما كان داك إكس؟ ما يمكنش، حيت راه إيكغيك هو الاول كنختارو. ممكن خصك تختار هنايا باش تكون هاد العبارة صحيحة. خصنا نلقاو واحد العدد اللي ديما غيكون كبر من اكس كيف ما كان هاد الاكس. يعني هنايا كناخدو ايكغيك هو الاول، كنبداو ديما مات من اليسار. ما كاين حتى شي ايكغيك اللي يكون ديما كبر من اكس كيف ما كان هاد اكس. هادي فو هنايا ما يمكنش لينا ناخد واحد الايكغيك اللي ديما غادي يكون كبر من اكس كيف ما كان داك اكس. راه اي عدد خديتي في ايكغيك ديما غادي تلقى واحد العدد كبر منه في اكس. فوالا يعني ميمكنش. علاش؟ بوغ اكس هاد المرة اكس هو اللي غيكون بدلالة ايكغيك. بوغ اكس ايكالا ايكغيك بلس ان هنايا هنا ديما ميمكنش يكون اكس كبر من ايكغيك. ايوا شكون اللي غيكون عندنا كبر؟ غادي يكون عندنا اكس هو اللي كبر من ايكغيك، ماشي اكس صغر من ايكغيك كيف ما طلبوا منا. فوالا